انا قبل فترة اجيت وخطبت منكم امك المصون ناديه، وانطيتوني موعد على اساس نتشاوف اليوم. اهلا وسهلا بك استاذ، بس بصراحة سبق وان قلت لك ان وضع امي صعب، وخاصة بزواج ابوي الثاني، وهذا سبب طلاقهم. انا اطلعها من ازمتها ونسيها ابوك وجدك، بس صيح لي. ها ايه يما يوم. مو هنا، هنا يما. قبل كل شيء اطلب من نادية ان تشرب قبلي هذا القلاص وانا اشرب بعدها، حتى يصير بيناتنا قلاص وشربت. إذا أمكن الست نادية ذب العباية. عاقدين؟ نعم. عاقدين حتى تقولي ذب العباية؟ أنت بيت محترم مو بشارع. ونعم الأخلاق والتربية. يما استاذ سعيد جاي وشاريك. ليش؟ يما مو أنت تعرف يعني، ولا ما طلقني أبوك كامل، بعد ما بقت عندي ثقة بالزلم. يما بلكي يطلع مو زلمة هذا، بلكي يختلف عن الزلم. والله يعني يما هو من ناحية الشكل يختلف عن الزلم، يعني تباوع تحسه سرج. عيني ندوشة خلي. عاقدين؟ نعم. عاقدين حتى تدلعني؟ ونعم الأخلاق والتربية. لحظة بعد لحظة أنا أجب بيك، أنا شاريك على سنة الله ورسوله، وأنا أرمل وما عندي أطفال وقاعد وحدي. إيش قلتي؟ اعطيني مهلة أفكر. انطيها مهلة اسبوع. كم انت شو تريد الطفرة؟ أنا فكرت وموافقة، بس الحاضر 10 ملايين والغايب أدرى وياه. إيه لا، الحاضر 10 ملايين والغايب 100 مليون والمجاز 6 أشهر. يما يا مجاز. يا شوف يما أنا شمرت على المدرسة حضور وغياب ومجاز. مو هواية 10 ملايين الحاضر. إيه بس التوصيل مجاني، أنا راح أجيك بتاكسي على حسابي. أستاذ سعيد احنا انطيناك مرة فن وذوق وأخلاق. يما شو مزوجة برازيلي؟ أنا شحريش يا بنت الحلال، والفلوس وسخ دنيا، وأنا موافق. يلا خلينا نقرا الفاتحة. اقف كامل. بابا. ماما. نادية تردين تتزوجين؟ لا لا لا، جاي يخطبون ابني. صح انت طليقتي، بس ما اسمح لاي انسان بالدنيا يتقرب يمك ويتزوج. يا بعد امي انت مو طلقتها؟ باي حق تمنعها من الزواج؟ امنعها تدري ليش؟ لان هاي حب الاولي، واي انسان يتقرب لها مصير الموت. سعيد، أول مرة أشوف شكلك من قريب. أحمد الله وشكرا له أموت. يما نادية، نادية سامحيني، نادية، نادية. لا أنا لسعيد صفيت، لا ويا كامل. في المشهد اللي جاي أنتظر زامل. نادية. طب بعيدة. دني هذا.